تساهم في محاربة الجريمة ليلا ونهارا، وتعمل على تجنيب الطرقات مجازر رهيبة، وتسهر على حفظ النظام العام وحماية الأرواح والممتلكات. إنها المصلحة المركزية للنشاطات الجوية التابعة للمديرية العامة للأمن الوطني، بطاقمها الشاب الحريص على إتقان عمله باحترافية وروح المسؤولية، وتعتبر مفخرة جهاز الشرطة بشكل خاص ومنظومة الأمن الوطني بشكل عام، سيما وأنها تعززت بمعدات حديثة ذات تكنولوجيا عالية، مهمتها زيادة فعالية تدخل قوات الشرطة المنتشرة في الميدان. Le service central des activités aériennes a été créé en 2003 par un décret exécutif. Sa mise en place, elle a été par une unité aérienne installée ici à l'aéroport d'Alger. Les missions qui nous sont assignées, c'est le renforcement des dispositifs et le soutien des forces de police au sol dans le cadre de la circulation aérienne, de circulation routière, le trafic routier, le transport des troupes, l'escorte et l'accompagnement, et bien sûr la couverture des manifestations, je dirais des manifestations sportives, des événements, tout événement voilà, à caractère à grande envergure. Bien sûr, surtout notre apport, il intervient aussi dans le cas des grands, on va dire des matchs, des derbies, les manifestations à l'instar du Tour d'Alger qui se fait chaque année, les manifestations aussi culturelles. L'apport تاعنا, c'est un soutien aux forces de police au sol. للتعرف أكثر على كواليس مهام هذه المصلحة، كاميرا قناة الوطنية رافقت رجالها في مهامهم اليومية. الساعة كانت تشير إلى 7:30 صباحا عند وصولنا لمقر المصلحة الكائن بالدار البيضاء بالعاصمة. بعد نصف ساعة صار الجميع مستعدا لعقد الاجتماع اليومي الذي يتم فيه إسداء التعليمات للطيارين بعد دراسة دقيقة للوضع الجوي الذي يعد عاملا مهما بالنسبة لقائد الحوامة. Briefing de la journée d'aujourd'hui, ça sera une mission de reconnaissance et de sécurisation des axes routiers تاعنا, comme d'habitude. Premièrement, le fait d'aujourd'hui, c'est que on a un pic de trafic qu'on va certainement trouver aux entrées تاع les axes d'autoroute تاعنا, l'autoroute de l'Est et l'autoroute تاعنا qui mène vers Ben Aknoun. Ça veut dire on va essayer avec l'opérateur تاعنا de se focuser sur les points اللي عندنا فيهم un trafic qui bloque la circulation, bien sûr avec la coordination avec le centre des opérations de la sûreté de wilaya d'Alger. On fait attention aussi la météo. On a un plafond très bas, ça veut dire on doit avoir une vigilance. Le copilote تاعنا, il doit être très vigilant par rapport à la visibilité. Voilà, vous allez avoir des consignes par rapport de la part du centre des opérations تاعنا. Bien sûr, عندنا ثاني, on a été dernièrement sollicité par les services de la sûreté du wilaya d'Alger par rapport au phénomène d'utilisation تاع les motos. Quand on trouve avec l'opérateur des motards ولا, qui font entrave la circulation ولا اللي راهم يخترقوا قوانين المرور, on attire l'attention تاعنا تاع les services تاعنا en les signalant sur la fréquence habituelle تاعنا. بعدها مباشرة اتجهنا نحو مكتب الصيانة والمراقبة. الذي يعتبر العمود الفقري للمصلحة، حيث لا يمكن تنفيذ أي طلعة جوية قبل الخضوع إلى المراقبة الدقيقة والتأكد من سلامة الأجهزة من قبل أحد التقنيين الذي يعتبر من إطارات الشرطة الجزائرية. ال bureau de piste هي تكون الحوامه، عنده المراقبة اليومية قبل وبعد اقلاع الطائرة. كاين تقنيين هي صح الطائرة راهي apte، راهي يعني ما عندها حتى visite، راهي عندها سوايع باش تطير، الايامات يكفوها، mais عنده مراقبة قبل وبعد الاعمال اليومية. واش نديروا هنايا في التكنيك؟ عندنا عده مكاتب نخدموا en coordination، كل مكتب وعنده المهام تاعو، وهذه المهام ما لازمش كما نقولوا احنا تتقطع، خاطر كل مكتب يكمل الاخر. نبداو نحكوا مثلا في المهام اليوميه، كاين bureau ingénierie ولا مكتب الهندسه، هو اللي راهو يتبع بصفة دورية ويوميه الحوامات، وين تكون كاينه une visite، يعني عندنا كاش صيانه، سواء الصيانة تكون مبرمجه من قبل ولا وقع عطل. العطل هذا اللي راح يديكلاريوه les pilotes، pilote يطلع يهبط يديكلاري une panne، مكتب الهندسة يعالج هذاك العطب ويمد un dossier travail يمدو ال bureau contrôle، لان نحن نحكوا على المكتب الثاني. bureau contrôle يراجع le dossier travail هذاك، يشوف هل الاجراءات اللي المفروض انه احنا نتخذوها لتصحيح العطب ولا باش نديروا la visite اللي تكون programmée، puisque الطيارة ثاني كنتبعوها en calendaire ولا en horaire، يعني شحال تطير ولا بالوقت. الطاقم العامل بالقسم التقني يخضع لدورات تكوينية بالخارج في كل فترة لمواكبة آخر تطورات المروحيات المجهزة بآخر ما أنتجته التكنولوجيا في عالم الملاحة الجوية. بالفعل المصلحة التقنية تعتبر جزء مهم في المصلحة المركزية للنشاطات الجوية، حيث أنه جميع التقنيين المتواجدين على مستوى المصلحة هما شرطيين، des policiers، وكفاءات جزائرية ب100%. حتى التكوين تاعهم، سواء التكوين القاعدي كان في الجامعة الجزائرية ولا عند الجيش الوطني الشعبي، يعني مؤهل عند الجيش الوطني الشعبي في المدارس تاع الجيش الوطني الشعبي. وحتى la formation de base، يعني احنا نقولوا لها la formation la qualif machine، تسمى la qualif باش يقدر ال technicien يخدم في الحوامه لازم تكون عنده une qualif machine. هذه la qualif machine تندار على le constructeur، quel que soit، soit عند المصنع الايطالي ولا الفرنسي. الحاجة اللي مهمة عندنا هنايا انه قبل ما يدير la qualif machine عندنا une pré-qualif، يعني le technicien واش راح يدير في عند المصنع راح يديره هنايا عند ثانيك عند des instructeurs algériens، يعني تاعنا des Algériens هنايا، même des تقنيين كانوا خدموا هنايا كتقنيين وداو الخبرة وداروا des formations على التكوين. يعني واش راح يدير هنا، واش راح يدير عند ال constructeur راح يديروه هنايا. يعني التقني كي يروح منا باش يجيب la qualif تاعو، يعني يضمنها، باش ما نقولوش 100% بصح يكون ضامن نسبه كبيرة جدا انه يجيب la qualif ويكون استوعب كل المواد اللي يحتاجهم في حياته المهنية في l'appareil هذه. طيارو المصلحة من إطارات الشرطة الجزائرية تم اختيارهم بدقة، حيث يتم الاعتماد على المدرسة المعتمدة من قبل مديرية الطيران المدني والأرصاد الجوية للتكوين النظري، إلى جانب المدرسة العسكرية المختصة في الحوامات. Des pilotes, la sélection, elle se fait par le concours, bien sûr, de la DRH, c'est la Direction des ressources humaines de la DGSN. Ils nous font une sélection d'ingénieurs au niveau de l'école de police, des écoles de police. On fait une sélection par rapport aux ingénieurs et les licenciés détenteurs de diplômes techniques. Après cette sélection, Ils sont orientés pour une formation théorique et pratique, purement aéronautique. La formation théorique, elle se fait dans une école civile. Par contre, la formation pratique, elle se fait au niveau de l'école de Aïn Rnet, relevant du CFA, commandement des forces aériennes. Après la fin de leur formation, ils sont bien sûr, tout ça est sous la supervision de l'Agence nationale de l'aviation civile. Après la fin de formation, ils sont détenteurs d'un CPL, ce qu'on appelle Commercial Pilot License. C'est une licence de pilote professionnel. À leur arrivée au niveau du service central des activités aériennes, ils sont pris en charge par le bureau de formation et le bureau des opérations pour être qualifiés sur les appareils de la DGSN. La qualification de chaque appareil, elle est de 15 heures pour la partie théorique, plutôt la partie pratique, et 2 semaines de partie théorique. Après la fin, bien sûr, de cette formation, elle est sanctionnée par un examen. Nous avons nos instructeurs, les examinateurs, et après la fin, bien sûr, après avoir passé l'examen, les pilotes deviennent qualifiés sur nos appareils. بعد التعرف على قسم الصيانة وكيفية اختيار العاملين بالمصلحة، اتجهنا مباشرة إلى قاعة العمليات، أين يتم الاستقبال الآني لجميع الصور والفيديوهات التي يتم التقاطها من الجو عن طريق كاميرات عالية الدقة، لتقوم بدورها بإرسالها إلى مركز القيادة والتنسيق لأمن ولاية الجزائر، وكذا مقر المديرية العامة للأمن الوطني بصفة آنية، وذلك من أجل تمكين القيادات المسؤولة عن القطاع من متابعة الأحداث واتخاذ الإجراءات اللازمة والقرارات المناسبة في الوقت المناسب، بناء على الوقائع التي تبثها المروحية، مستغلين بذلك الرؤية الجوية للأحداث، خاصة فيما يتعلق بالحكم على العمل الإجرامي كالتعدي على الأشخاص وتسجيل مخالفات مرورية من قبل السواق المتهورين أو أحداث الشغب التي تحدث بعد مختلف المقابلات الرياضية. فعدسة النسر الأزرق تعتبر دعما لمختلف المصالح العملياتية المنتشرة في الميدان لغلق كل المنافذ أمام الإجرام والمجرمين. هنا يعني رانا في المكتب المركزي للعمليات. المكتب المركزي للعمليات ينقسم الى قسمين. القسم الاول هو قسم ارسال الفيديو الاني من خلال الكاميرات المحموله جوا، والقسم الثاني هو العمليات الجويه. فيما يخص القسم الاول، يتمثل في كما راكم تشوفوا في الشاشات التي نستقبل من خلالها التغطيه الجويه لفيديو من مختلف الكاميرات المحموله جوا، تقدر تكون حتى ثلاثه طائرات مروحيه، من خلال كاميرات عاليه الدقه HD محموله جوا de dernière génération، وين نقوم بالتغطيه الجويه للمحاور الكبرى للعاصمه على المستوى المركزي niveau central او على المستوى الجهوي من خلال الوحدات الجويه الجهويه المتواجده في الشرق او في الغرب. وين ما تكون تغطيه جويه راح تكون ارسال الصوره في حينها، وين حنا نستقبل الصوره على المستوى الشاشات اللي عندنا في المكتب المركزي للعمليات، نفس الفيديو تقوم بارسالها الى مركز القياده والسيطره، وكذلك مكتب العمليات لمختلف الولايات اللي تكون فيها التغطيه. القياده العليا من التسيير العقلاني المحكم حسب طبيعه المخططات الامنيه الموضوعه في الميدان. هذا يسمح بالتدخل الاني، يعني التدخل في الوقت اللازم والتسيير المحكم والتسيير العقلاني للمخططات الامنيه. Le dispositif sécuritaire, il est bien géré et l'intervention, elle est en temps opportun. هذا فيما يخص القسم الاول لاستقبال الفيديو عبر الكاميرات المحموله جوا. فيما يخص القسم الثاني اللي هو تسيير العملية الجويه، فيه الربط مع مصالح الملاحة الجويه، فيه الربط مع مصالح الارصاد الجويه، وين نتلقاو المعلومات الخاصة بالطيران، سواء في ما يخص حركة المرور الجوية او كل ما يطرا من جديد اللي يمس سلامه وامن الطيران. هذا النظام يعتمد على أحدث التقنيات في مجال الإرسال الرقمي وتسجيل الفيديو عالي الجودة، حيث يمكن لهذه الكاميرا أن تعمل برفقة كاشف الليل باستعمال الضوء العادي والأشعة تحت الحمراء، وذلك من أجل الاستغلال الأمثل للكاميرا من خلال العمليات الليلية. المصلحة المركزية للنشاطات الجوية المعززة بأحدث التجهيزات في مجال الطيران والملاحة الجوية، والعاملة بكوادر وسواعد جزائرية شابة تعرف كيف تتحكم في هذه التكنولوجيات، وتعتمد على طيارين وتقنيين أكفاء وجد مؤهلين وبمستوى عال من الاحترافية. هي مصلحة تعتبر العين الدقيقة الداعمة لمختلف المصالح العملياتية للأمن الوطني لمحاربة شتى أشكال الجريمة وفك الاختناق المروري.